السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتي مطبخ توتي. لو أول مرة بتزوريني اشتركي في القناة وفعلي زر الجرس على كلمة الكل ليصلك كل إشعار جديد بكل وصفة أنا بعملها بإذن الله. هنعمل مع بعض النهاردة نوع من أنواع بسكوتات العيد، بس هنزينه كده بشكل جديد ومختلف، حاجة مبهجة للعيد ومفرحة. هيعجب الأطفال جدا، ولو جالك ضيوف معاهم أطفال قدمه لهم، هيعجبهم جدا جدا، خصوصا الشوكولاتة والسبرينكل الملون اللي احنا حاطينه فيه. تابعي معايا الفيديو بالتفصيل عشان تعرفي انا عملته ازاي. يلا نبتدي بالمقادير. انا عندي 3 كوبايات ونص من الدقيق، انا نخلاه مرتين عشان يدخل له هوا. وفي المعلقة اللي على الدقيق دي في نص معلقة بيكنج باودر وذرة من الملح. ضروري جدا ذرة الملح تعمل تعادل للطعم النكهات مع بعض. الملح عموما في الحلويات بيظهر النكهات. وعندي كوباية من السكر البودر، وعندي بيضتين وفانيليا طبعا عشان احطها للبيض، وعندي كوباية من السمنة، وعندي 4 معالق كبار من اللبن. دول اللي هجمع بيهم العجينة في الاخر كده. اول حاجة هنبتدي بيها طبعا الف ب حلويات. السمنة والسكر هنخلطهم مع بعض بمضرب البيض اليدوي العادي. مش هياخد معانا مجهود لان السمنة سايحة، هي مش سايحة، هي بدرجة حرارة الغرفة فلينة، فهتبقى سهلة في الخفق معايا. هضيف بقى مقدار السمنة وهضيف عليه كوباية السكر البودر. هبتدي اخلط بقى بالمضرب بتاعي. هما هيتجانسوا معايا بسرعة لان كل حاجة من المكونات اللي عندي بدرجة حرارة الغرفة، حتى اللبن لا هو سخن ولا هو ساقع. هبتدي اخلط بقى السمنة مع السكر الاول قبل ما اضيف البيض، يعني هجمعهم كده مع بعض. هو هياخد وقت شوية بالمضرب اليدوي، بس النتيجة في الاخر هتبقى جميلة زي ما انتوا شايفين كده. السمنة والسكر افتحوا من الخفق ودخلهم هوا كده وبقى لونهم كريمي ولونهم فاتح، ودي حاجة كويسة طبعا للبسكوت، هيبقى هش معانا بإذن الله. ضفت البيض وهضيف مع البيض الفانيليا، وهضيف نص معلقة صغيرة من الخل، وهبتدي اخفق باقي المكونات مع بعض حتى يتجانسوا تمام التجانس. كل ما تخلطي وكل ما تدخلي هوا للسمنة والسكر والبيض كل ما تاخدي نتيجة احسن. هو الخلط في المرحلة دي خفيف وسريع لان المكونات فكت شوية معايا من البيض زي ما انتوا شايفين كده بمنتهى السهولة. خدي بقى اللي في الجوانب واخلطي كويس. شايفين انا خلطت لحد ما المكونات كلها اتجانست، وهبتدي اضيف 4 معالق اللبن اللي عندي. هخلطهم كويس قوي مع بعض قبل ما احط الدقيق. المكونات اللي معايا سهلة كده ولينة، فبتتخفق معايا بسرعة، ما بتاخدش اي مجهود. ضفت بقى البيكنج باودر وذرة الملح على الدقيق وقلبتهم، وهبتدي بعد كده اضيف الدقيق حبة حبة على السمنة والبيض والسكر واللبن، المكونات الاولانية اللي احنا خفقناهم مع بعض. خليكي كده معايا مرحلة مرحلة، وان شاء الله لما تيجي تعمليه هتاخدي نفس النتيجة. وانا المقادير بتاعتي مظبوطة جدا وعن تجربة، ما تقلقوش ان شاء الله هتظبط معاكم. هضيف بقى الدقيق بالتدريج حبة حبة واخلطهم مع السمنة والبيض والسكر. اخلطي من تحت لفوق كده عشان الهواء اللي دخل للسمنة والسكر والبيض ما يخرجش. وتكت نخلة الدقيق دي مهمة جدا، بتدخلي هوا للدقيق فده بيساعد برضو ان البسكوت بتاعك يبقى هش ويبقى مقرمش كده وطعمه حلو. اخلطي كده بالراحة بقى واحدة واحدة لحد ما المكونات كلها تتجانس. عموما هي عجينة البسكوت دوت لينة كده
وسهلة في العجن وهتبقى سهلة في التشكيل كمان. بدأت اضيف حبة الدقيق اللي باقيين حبة حبة، وبقيت اخلط بعد كده بالمعلقة لحد ما العجينة اتكونت معايا عجينة لينة كده وطرية وسهلة في التشكيل زي ما انتوا شايفين كده. حابة تعجيني بايديكي مفيش مشكلة، بس في الاخر كده لو مسكتي حتة عجينة وايديكي طلعت كده فاضية وما فيهاش عجين ملزق، تعرفي كده ان العجن مظبوط وان المقادير كلها مظبوطة. وابدأي بقى في تشكيل العجينة على طول. شايفين ايديا ما لزقتش فيها العجينة. هبتدي بقى اشكل العجينة بتاعتي. انا مش هشكلها ولا بكيس حلواني ولا بمكنة. في البداية انا قسمت العجينة بتاعتي الاجزاء كده، وعندي القمع ده عادي جدا ورخيص قوي، هتلاقيه عند اي محل ادوات منزلية او عند محلات مستلزمات الحلواني. سعره رخيص جدا بس بيديكي نتيجة هايلة. انا بحط بقى حتة العجينة وبزقها كده بايديا. العجينة بتاعتنا مظبوطة جدا ولينة، فبتنزل بكل سهولة، مش محتاجة اي مجهود. اعملي بقى صوابع البسكوت كلها مقاس واحد، وسيبي مسافة بين كل بسكوتة والتانية علشان ياخد راحته في الخبز وفي التحمير، وفي نفس الوقت ما يلزقش جنب بعض، ما يلزقش في بعض يعني لما تبقى المسافة قريبة. يعني ما تستعجليش وتزنقي بقى البسكوت جنب بعضه عشان توفري وقت الخبز، لا، خلي مسافة كده، خلي حاجتك تطلع شكلها حلو ومتحمرة. العجينة حلوة جدا مظبوطة، بتنزل بكل سهولة، ما بتاخدش اي مجهود زي ما انتوا شايفين. اهم حاجة خلي الضغطة بتاعتك للعجينة وهي نازلة واحدة في كل صوابع البسكوت عشان يطلع كله مقاس واحد. القمع ده حلو جدا ورخيص جدا، وممكن تستخدميه في تشكيلات كتير للبسكوت او للبيتي فور كمان. انا الصينية اللي كنت برص فيها البسكوت دي كانت بتتحرك معايا، فحطيت تحتيها كده فوطة مطبخ عشان تثبت شوية عشان اعرف اشتغل. لو حطيتي الصينية على الرخامة على طول هتلاقيها تفضل تلف معاكي كده، حط لها فوطة مطبخ هتلاقيها ثابتة ومش بتلف. اعدلي بقى صوابع البسكوت، يعني لو اتعوجت منك شوية وانتي بتنزليها، انتي ممكن بايديكي عادي تعدليها. العجينة مش هتلزق لان فيها كمية سمنة كويسة. انا ما دهنتش كمان الصينية. عايزة معلومة اقولها لكم، لو دهنتي، شايفين الاول شكله جميل ازاي؟ لو دهنتي صينية البسكوت عشان تخبزي فيها البسكوت خايفة البسكوت يلزق، لا ما تدهنيهاش، لان اي نوع بسكوت بيبقى فيه كمية كافية من الدهون سواء زبدة او سمنة، فمش هيلزق. مسحة الصينية او الصاج بالزيت هيخلي البسكوت يفرش معاكي. معلومة لازم تكونوا عارفينها للي ما يعرفهاش. ادي البسكوت بتاعي انا خبزته على فرن درجة حرارته 170 لحد ما اتحمر زي ما انتوا شايفين كده من فوق ومن تحت. ما فرش كتير على فكرة، هش ومقرمش جدا، حلو قوي، جربوه ان شاء الله هيعجبكم. ولو عجبكم ادعولي دعوة حلوة. دي عندي شوكولاتة انا سيحتها، ممكن تسيحيها على حمام مية، حمام بخار، او في مايكروويف لو انت عندك مايكروويف زي. هي ما بتاخدش نص دقيقة في الميكروويف، ما بتسيح على طول. اخدت بقى صوابع البسكوت بتاعتي، هاخد صبع صبع كده، اعوز جزء منه بس بالشوكولاتة وانزل الزيادة منه. انا هنا حطيت على طبق، انتي ممكن تحطي على مفرش سيليكون او على ورقة زبدة زي ما تحبي. هاخد قطعة تانية من البسكوت برضو هعوزها كده جزء من الشوكولاتة واشيل الزيادة، وهكمل بقى كده نفس بقى الكمية كلها. انا عملت كده عشان اخلي الشكل مختلف، وفي نفس الوقت نشوفوا النتيجة في الاخر هتلاقيها حلوة قوي وجميل قوي ومميز قوي.
هبتدي بقى ازين البسكوت بتاعي. ده عندي سبرينكل لونه اصفر زي ما انتوا شايفين، السبرينكل اللي هو حبيبات كده زي الخرز الصغيرة. هحط بقى شوية على الشوكولاتة قبل ما تنشف عشان حبيبات السبرينكل تلزق. في منه بيتباع الوان كتير عند العطارين وعند محلات مستلزمات الحلواني، يعني الحاجات دي هتلاقوها كتير الايام دي عشان العيد. كل سنة وانتم طيبين. البسكوت ده مبهج جدا ويعجب الاولاد جدا جدا. عندي هنا ده بندق مجروش، هاخد برضو منه جزء كده وارشه على صوابع البسكوت وهي الشوكولاتة لسه طرية عشان يمسك فيها. ممكن تجيبي شوكولاتة فرماسيل اللي هي ملونة بقى، برضو هتدي شكل جميل. انا عندي هنا سبرينكل نجوم، حطيت منه برضو، حبيت اعمل شكل مختلف. يعني هي الوصفة دي اساسي للاطفال، هتعجبهم جدا جدا. وصفة حلوة قوي. النجوم دي كمان شكلها جميل قوي، عاطيه شكل حلو قوي للبسكوت. كملت بقى تزيين البسكوتات زي ما انتوا شايفين. عملت كل صوبع كده بشكل مختلف. شايفين الالوان جميلة ازاي؟ ولما ينشف بقى هنقدمه في طبق تقديم بشكل جميل كده. تابعي معايا. لو انتي اول مرة بتشوفي قناتي مطبخ توتي، اشتركي في القناة وفعلي زر الجرس على كلمة الكل ليصلك كل اشعار جديد بكل وصفة انا بعملها باذن الله. انا بكمل بقية كمية البسكوت بنفس الطريقة برضو. احط لها الشوكولاتة واحط عليها سبرينكل. سيبيه بقى لما يجف خالص وبعد كده عبيه في علبة محكمة الغلق عشان يفضل مقرمش. شايفين بقى طبق التقديم جميل ازاي؟ شايفين الحركات؟ هو ده شكل بقى التقديم، بس في حاجة كمان انا عملتها. الشوكولاتة اللي فاضت من تزيين البسكوت انا زودتها لبن علشان يبقى عندي صوص شوكولاتة. طبعا البسكوت ده في المقام الاول للاطفال، ولو قدمتيه للاطفال هياكلوا الجزء اللي فيه شوكولاتة وهيسيبوا بقية البسكوت، فقدموه لهم كده مع صوص شوكولاتة عشان يكملوا البسكوت، ما ياكلوش الجزء اللي فيه شوكولاتة بس. وصفة جميلة قوي وهايلة قوي، مقاديرها اقتصادية، طعمه حلو قوي، هش ومقرمش. جربيها يعجبك. شوفوا بقى الشكل من قريب جميل ازاي. هكسر لكم واحدة كمان عشان تشوفوا. شايفين هش ازاي؟ بس لان الاضاءة جاية في البسكوت مش واضح قوي، بس هو فعلا هش جدا يعني. ده الشكل بقى من قريب، وشفت طريقة التقديم حلوة ازاي. طريقة مميزة وجديدة، قدميه بالطريقة دي هيعجب ولادك وضيوفك قوي. زي ما بقول لكم يا جماعة، دايما حاجة العيد مميزة جدا، ليها بهجة كده وليها فرحة. يعني مهما عملنا بسكوت او كحك او بتيفور بعد العيد ما بيبقاش زي حاجة العيد. شفتوا الطريقة التانية في التقديم؟ لو حابين يعني بقى تحطوا شوية مكسرات كده جنبهم. ألف هنا ليكوا لما تجربوه بطريقتي. ولو أول مرة انتي بتشوفي قناتي اشتركي فيها وفعلي زر الجرس على كلمة الكل ليصلك كل إشعار جديد بكل وصفة أنا بعملها. ما تنسوش لايك للفيديو واشتراك في القناة. بحبكم. سلام.